واش المناعة ديالك دايرة بحال هذوك الحيوط اللي مرشين؟ الميكروب غير كيدوز كيدخل يدير حفلة لداخل. اجي نوريكم كيفاش تردوها قلعه محصنة ضد السخانه والروينه. المناعة مسكينه عندك سخفانه والميكروبات دايرين فيك السيبه، غير كيدوز شوية ديال البرد كتولي كوفريطه طايح في الفراش وكتنوح. دخول جنرال الليمون والحامض، هادو هما القوات الجوية ديال vitamine C. يا كيرشوا الميكروب ب acide حتى كيولي يطلب السماحة ويقلب على منين يخرج. وزيد عليهم الكوموندو توما، ريحتها مجهده ومفعولها كيهد الجبال، هي ال antibiotique الشعبي اللي كينقي لك الطريق ويجري على الميكروب من راس الدم. سكينجبير والخرقوم هما les garde-corps فاع، كيطردوا الالتهاب ويخليو الذات ديما مسخنه ومستعده للحرب، ميكروب ما يدوز. والعسل الحر وزيت العود هما التموين، كيعطيو الطاقة للجيش ويرطبوا لك الحنجرة باش المناعة ديالك ما تسخفش وسط المعركة. شوف دابا المناعة كي دايرة، ولات بحال الفرقة الوطنية. الميكروب غير كيشوفك من البعيد كيهرب لدارهم وكيقول هاد خينا ما معاهش اللعب. كلو مزيان وتهلاو في صحيحتكم، راه هي اللي بقات ليكم. جرب هاد الماكلة الطبيعية و partager الفيديو مع داك صاحبك اللي غير كيعطس كيمشي يدير rendez-vous في السبيطار.